سلام تعنا حبلي زي خبركم من فتوات تخطتلتي مدب سبوعين تايمس اللومون كم تلموده نساعة الزحرنا لكم حصرتن وانا زبلنا مزينات حزنا لكم مسنا لنا ننسى مكتالكم نمنا فلما عند نقطتهم من نباهم كنبل نبر بريزيدنت يوم محدار تقرأي أي تجيتا جوردا قبل مرحلة قدم منستر دكتور أبي حمد شومت وحيب ولهم بزرسر إن ملكته قد يخون يوم زي كم زينون دخلوه أي تجيتا جوردا تجيو بريزيدنت يوم محدار تقرأي خذوا خانو جنرال تدس ورد تمالي بعلي سرحهم زجمروا انت خانو أسأل عن فتاة أنا تصير من لهم قبز بتوسخون بدكتور دبرزين قبل مكيل زمر حزب ويانا حارنا تقرأي نايسا ناي تمنيت مدرخ جنرال تدس ورد زدالو انت خون عبت مدرخ دكتور دبرزين قبل مكيل زحلف ومال اختوون كتاكس كتسمعيهم ازي كم زيلون دخلوا ودما أسمر عبي قاشا تقبلوا علالهم اتقاشا منيو أمد لو ناس انحو كستمعوا ويخم لايكم انشر سبسكرايب مقباركين زنقم سنة إسان حيتم وانا عزازي سراوي السودان زخونو جنرال عبد الفتاح البرهاني نابه ايرترا كمز توعزو تقليصم وانا عزازي سراوي السودان زخونو جنرال عبد الفتاح البرهاني كابه جنرال حمدان داغالون وانا كتما السودان زخونت كارتوم حراد دحر موصم نفلم عوان ناب سعود عرب عدت زقبرون تخونو نخالع غزي اب ايرترا عدت نمقبار اسمر اتم يركبهم ابو منبر العلوي بيت مخر السودان زخونو جنرال عبد الفتاح البرهاني كتما كارتوم كاب حيلتات جنرال حمدان داغالو مولون مولا حراد دحر مبصم دحري فلامي ناي سعود عرب عدت يوم ناب ايرترا زتملسو اتي العلوي وتحضروا عزازي سراوي السودان ب28 مقابيت مسورا سعرات النقص سعود عرب محمد بن سلمان بمرخب اب زي تفلاليه نايمت حجاز مدبات الدحر مزتايم دحر كلتك انا يوم ناب كتما اسمرا كمرحو زخالو بحموس 10 ميازيا ناب اسمرا زعتو جنرال عبد الفتاح البرهاني مس بريزيدنت إساياس اب زي تفلاليه قدايات كميت مخانم تقاليصلهم إيرتران سعود عربنا نتي بجنرال عبد الفتاح البرهاني زمرح سراويت كدقفا كلوا حبرات عرب إمريتس بوقنا نتي بجنرال حمدان داغالو زمرح سراويت داعم سريع تدقف كم زلا يزنقرنا أبز دقاف زون إيتوبيا كم زلا يترطر إيرترا أب مبرع السودان كاب زركبو بوحدات 4 جلاتات زتوصاصو عبالات سراويت ميليشياتات بمسلطان أبغوني جنرال عبد الفتاح البرهاني كم زتسلفت نصر خوي نصني حيوم بريزيدنت جيزيوم محدار تقرأي خوينم نزقص الحد عمد كمرحوزي تمرتسو جنرال تحدث ورده تمالي سرع سرحهم كمز جمروا علا وتقيروا بريزيدنت ليتنال جنرال تحدث ورده تمالي كلتا ميازيا كلتا شحن 10 عام تمرت سرع ناي كابيني جيزيوم محدار اخي باز السالط انتخونم اب زقصوا العوارح بزعب السلاسل عمامات انفتنه ناي سرح ممرن هيبام اللهم زهلو جزي حاسير مخانو زحابرو بريزيدنت جنرال تحدث ورده حد ابيات عيو ناي زقصلو 3 عوارح تلمي كحدثونا اب زقصلو 10 عوارح كسرحو زقبوم عمامات بنصر كقمطو اتحساسيبوم اللهم ما خلينا كلهم صرحتنا وعلى بريتوريا مولون مفصم كون كم زقبا زغلصو بريزيدنت جنرال تادس ورده سلام اندحنتن تግራይ بزيت امام اغبابه نمو حسن منقسقاس قطبا تግራይ كمدم اب ممحدار تخرت كنغبرن تصبيت كغبرلو وصيتون منفات كم زدلي غليصوم اللهم زلنا افلالاي نغون غديفنا قصالي هلونا تግራይን ህዝብን نمو حسن قصالي بحقታት كسمر اب زخللو بهراوي امامات سميرنا كنسرح علينا زبلو اتوم بريزيدنت حدث عري كالي تسعري ويدمم دفعن تدفعن انخون لو كنتات سلازيله كما تغارو حدنتنا استمنا كنسرح علينا كبلو حبيرم لهم اتححيزم اتزصنح حوحتن قمتن زبل اجندا كفتحن معلبي كغبرلون كم زغبا زغلصو اتوم بريزيدنت ጉዳይ ትግራይን ህዝብን ግን ናይ ኩሉ አጀንዳ ከውን ከም ዝግባ አተሐሳሲቦም ለው አበ ቀረባውን ህዝባዊ ኮንፈረንስ በመካድ አብ ኩሉ ጸገማት እሆል ዝተብሃለ ህጾጽ መፍትሒ ከም ዘዕመጥ በመግለጽ
كلن ودبات بوليتيكا تجرين كالوت كفالات محبرسب أب بهرا وربحة تجري عاسيلهم كسرحو زقل أكايدا كم زرق حون الرقاقي صملهم أما وداتا بريزيدنت تادسة أب أمرارها اتجزيهم من محدار تجري زتوسنا من معري كم زهلو بمحبر أبحث سير وان كم زفت سمه قلت صغيرهم لهم جزياوي من محدار تجري تكلاو نصانتو حاليو تدغاغيفنا غبونا بمفصامه نابه كل حزب تجري زبهغو مخبار لاعلاونت قلطيفنا كمنعتو يتعاممن كلهم ابونبر ود حزبا ويانا حرنت تجري زخونو دكتور دبرصين ገብረ ሚካኤል ገሊጾምሎም ابونبر اتود بزخونو دكتور دبرصين ገብረ ሚካኤል نازي زبلو ማእከላይ ኮሚቴ ود حزبا ويانا حرنت تجري بريزيدنت جزياو من محدار خوينوم سرحوم نزي جمرو جنرال تادسو وردم ابزدالو نايسن تمنيت مدرخيوم جزياو من محدار تجري تلوخوتاتون مفصمه ابز غبرو منقصاص حوحته كم اكل اتجزياو من محدار تكلاو نصنتو حاليوم تدغاغيفو حبيرو كسرح مخوانو مغلاصوم اون بيت صحفت حوحت حبيرولوم دكتور دبرصين ገብረ ሚካኤል اتمدرخ سناي تمنيت نمغلاص طرح زيخونس مس بريزيدنت جنرال تادسه تحبابيرنان تدغاغيفنان تلوخو جزياو من محدار اب زحصر وان كنعوت زلنا وفينت نمغلاص زتدالو يكبلو وسيخم حبيروم نصرات تلوخوتات حيزو تطايش غزياو من محدار تجري تلوخوتاتو ايفصمن طرح زيخونس اب لعل حزب تجري غدات ابصحيو كبل زغلص دكتور دبرصين ገብረ ሚካኤል تلوخوتاتو زفصم غزياو من محدار تجري خوينو كم معرارن مغبار نزحلفو اوارح قارسي ككايد دحري مصنح ابز حزوان زتمعراري كونتات تفطيرولو كبلو وسيخم حبيروم لهم تقند غداي غزياو من محدار تجري تمعراريو حزبنا تصبيت زغبرو تلوخوتات غزياو من محدار تجري قلطفكا معوات سلازخونم اب تحت ورت زلو حزبنا لوعلاو مريتنا حران نخوص زي تمزابلن زي تسددن حزبنا ناب مربتون نخملس كمون ناي سلامن صدتن حويتن دغمه هنصاتن تجري سرحتنا بمسلات حزب تجري ناب زمرصو سرع منغست زاتولو كونتات كمچاچوم تدغاغيفنا كنعوت دلوات مخوانا نبريزيدنت جنرال تادسه وردم كገልጸሉ እፈቱ ክብሉውን ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል መላእክቱ ይገልጽ ይቀጽል نبريزيدنت تادسه سناي زبن سرح እናተመንደኹም ወድብ ሕወሓት ከም አካል ግዚያው መምሕዳር ትግራይ ተካላው ነጻነቱ ሓሊም ተደጋጊፍና ጉቡና በመፈጸመ ናብቲ ኩሉ ህዝብ ትግራይ ዝብህጎ መኽባር ላዕላውነትና ቀልጢፍና ከምናቱ ይተአማመን ክብሉውን ይሕብሩ ከም ሓበሬታ ቤት ጽሕፈት ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ መድረኽ መልእኽቶም ዘሕለፉ እንትኾኑ ፕሬዝዳንት ግዚያው መምሕዳር ትግራይ ዝኾኑ ጀነራል ታደሰ ወረደ ብወገኖም ነቲ ዝተዳለወ መድረኽ ሰናይ ትምኒት በመመስጋነ ካብ ሕሉፍ ድኽመታትና ተማሂርና مدقافن متحوارن نقصال غعزنا وساني كبلو حبيروم لهم ግዚያው መምሕዳር ትግራይ ኣብ ዝቕጽልኒ ሓደ ዓመት ጻኒሒቱ በብርብዓ ዓመት ዝከፋፈሉ መደባት ሒዝና ቀዳምነትን ዝወሃቦም ጉዳያት ቀዳምነት ሂብና ክንሰርሕና ክብሉውን ሓቢሮም ኣለዎም ሕወሓትን ግዚያው መምሕዳር ትግራይን ተሓጋጊዞም ጸገም ህዝቢ ክፈትሑ ሓቢርና ክንሰርሕና ዝበሉ ጀነራል ታደሰ ወረደ ወዲ ወረደ እቲ ሕዚ ኣብ ትግራይ ዘሎ ጸገም ዝወለዶ ዓብይ ጠለብ ህዝብና ክንመልስ ጽቡቕ ኣሰራርሓ كندقف قبو يكبلو اتوم جنرال كم زحبرو بيت صحفة ودف حزب ويان حرنة تجري اب علاوي قصو حبيرو لهم نبر بريزيدنت ግዚያው መምሕዳር ትግራይ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ካብ ቀዳማይ ሚኒስተር ዶክተር አብይ አሕመድ ሓድሽ ሹመት መርካቦም ተረጋጊጹ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ሚኒስትሪ አማኻሪ ጉዳያት ምብራቅ አፍሪካ ኮይኖም ከም ዝተሾሙ ተሓቢሩሎም አብይ አሕመድ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ካብ ሎሚ 3 ሚያዝያ 2017 ዓመተ ምህረት ጀሚሮም አማኻሪ ሚኒስትሪ ጉዳያት ምብራቅ አፍሪካ ኮይኖም ክሰርሑ ከም ዝሾሞም ሓቢሩሎም ከም ዝፍለጥ ንዝሓለፉ 2 ዓመታት ንግዚያው መምሕዳር تجري ببريزيدنتነት ከመሓድሩ ጽንሑ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ምስ ኣመራርሓ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ምዝፈጠርዎ ከቢድ ወጥረት ተታሒዙ ኣብ ትግራይ ከቢድ ዝተኻለ ፖለቲካዊ ቅልውላው ክብገስ ክኢሉ እዩ ኣብ ዝሓለፉ 2 ዓመታት ናይ ግዚያው መምሕዳር ትግራይ መሪሕነት ወኒኖም ጽንሑ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ናይ 2 ዓመት ስልጣን ዘመኖም መብቅዑ ሲዒቡ ካብ ሓላፍነቶም ተላዒሎም ብጀነራል ታደሰ ወረደ ወዲ ወረደ ከም ዝተተክኡ ናይ ቀረባ መዓልቲ ተዘክሮ እዩ